بيبدأ المسلسل مع بنت اسمها يونج عايشة وحيدة مع أختها الصغيرة داني، وهي المسؤولة عنها وبتربيها من وهي في اللفة، وده بعد ما والدهم اتوفى من 7 سنين. ومن وقتها بطلتنا بتشتغل في وظائف كتير، بس لأنها وحيدة وضعيفة ملهاش لا حبيب ولا قريب ولا غريب، ومسكين اللي رايح واللي جاي بيخدعها وبينصبوا عليها وبياكلوا حقها، ومحدش بيديلها أي فلوس ولا بيراعوا ظروفها خالص. في مرة وهي قاعدة حزينة وبائسة فاقدة الأمل إن حد يساعدها، بيرن الموبايل وبتلاقي زبون بيتصل عليها بيقول إن هو عاوزها تشتغل عنده. بتفرح وبتوافق طبعا، وبتقول اخيرا الدنيا ضحكت ليا. ما كملتش دقيقه يا عزيزي المشاهد والدنيا بتضحك عليها، وبتكتشف ان الزبون عايز يديلها فلوس صغيره ويستغلها زي غيره. بتجيب اخرها وبتتخانق معاه، بتبهدله وبتقفل في وشه السكه. وفجاه الباب بيخبط وبتقول في ايه يا دنيا، ما وراكيش غيري ولا ايه؟ وبتروح تفتح وتلاقي صاحبه البيت في وشها، ايه يا استاذه مش هتجيبي الايجار؟ انت متاخره علينا ب3 شهور يعني. انا والله العظيم لولا ظروفك كان زمان طردتك، فانت اخرك معايا النهارده، لو ما دفعتيش هطردك بره وارمي حاجتك في الشارع. بطلتنا بتتكلم معاها بالذوق والادب، بتقول لها والله انا معيش فلوس دلوقتي ومحتاجه الاقي شغل علشان ادفع لك اللي انت عاوزاه، فاصبري عليا يومين 3. بتقول لها ماليش دعوه يا حلوه، حل مشاكلك بره عني. فبتعرف انها وليه قويه ومفتريه وقلبها حجر. الست المفتريه بتقول لها 24 ساعه يا تجيبي الايجار المتاخر يا تلم حاجتك وتمشي. فبتحاول تاني معاها وبتقول لها اديني بس شهر واحد هديكي كل اللي عليا، ومقدم كمان سنه يا ست اي خدمه. فالست قلبها بيحن يعني شويه، وبتقول لها انها تسمح لها تفضل في البيت لاخر الاسبوع، غير كده هتكلم الشرطه هم بقى يتصرفوا معاكي ويطردوكي بره البيت بمعرفتهم. ومش بس كده، ده هتفضحها في الشارع ومش هتخلي حد يسكنها عنده تاني. بطلتنا بتفكر هتتصرف ازاي، لانها عارفه ان الست دي حقيره وسهل تنفذ كلامها فعلا، لان كل اللي يهمها الفلوس. علشان كده بتقرر تتغدى بيها قبل ما هي تتعشى، وبتدور على شقه تانية تنقل فيها هي واختها على اخر الاسبوع. بس قبل ما تروح تتفرج على شقق بتعدي تجيب داني من المدرسه. وقتها بتشوفها وهي بتتخانق مع زمايلها، وبتعرف ان زمايل داني في الفصل بيتنمروا عليها، وده لانها يتيمه وما عندهاش اب، ورافضين انها تروح معاهم حفله التخييم اللي عاملينه. بطلتنا بتتعصب وبتروح تتكلم مع داني، بتقولها من شويه العيال الهفق دول اللي مزعلينك سيبهم لي بس وانا اكلهم بسناني، اوعى تسيبهم يتكلموا معاكي كده، اديهم جزء قلمين كده علموهم الادب. داني بتعرفها انها بقت متعوده خلاص ان هم يتنمروا عليها لانها وحيده ومنبوذه ما عنديش اب يحميني. بطلتنا بتحس بالذنب وانها قصرت مع اختها، علشان كده بتقرر انها تروح تغيظهم وتجيب لها حقها. بتقول لهم ان داني هتشترك في حفله التخييم غصب عنكم وهتجيب لها احلى خيمه كمان. داني بتفرح ان اختها بتدافع عنها وبتشكرها، لكن المتنمرين بيزودوها اكتر وبيقولوا لها خلاص عرفنا انك هتشتري خيمه لاختك، لكن هتعرفي انك تشتري لها اب، اصل احنا كلنا ابهاتنا يعني هتكون معانا وهنلعب وهنرقص وهنستمتع بوقتنا. الدور والباقي عليك انت واختك، هتكونوا لوحدكم منبوذين معكمش اي حد ولا اب. بطلتنا بتتعصب وبتقول العيال دول شكلهم مجانين، هم عندهم كام سنه علشان يعملوا فيا كده؟ ده بيهنوني. هو ايه يا ولا هو انتوا كنتوا بترضعوا تنمر وانتوا صغيرين ولا ايه؟ انت عرفت الكلام ده كله منين يا مفعوصها صغيره؟ لو اهلكم ما ربوكوش انا هربيكوا يلا. وبتطلع تجري ورا الاطفال، فبتحاول داني انها توقفها وبتقول لها خلاص حصل خير انا مسامحهم، كفايه هتفضحيني في المدرسه، مش كفايه ان هم بيتنمروا عليا لاني ما عنديش اب كمان دلوقتي هيقول على اختي مجنونه؟ لكن بطلتنا ما بتهتمش وبتقول لها والله ابدا انا النهارده لازم اعلمهم الادب اللي اهلهم دول ما عرفوش يربيهم. فداني بتزهق وبتقول لها براحتك اعمل اللي انت عاوزاه. بعد ما بطلتنا بتعلمهم الادب بتطلع على شغلها في المقهى مع صاحبها ليو، الشاب الوحيد اللي تعرفه في حياتها واللي بيقف جنبها في حاجات كتير، وده من وقت ما اهلها ماتوا. وكالعاده بتبدا تصيح وبتحكي له اللي بيحصل معاها هي وداني. طلعوا بيتنمروا عليها في المدرسه ولاد المتضايقه دول، ده انا زعلتهم وعرفتهم الادب النهارده. يقولوا لها ما عندهاش اب، مش كفايه ان الست اللي في البيت المفتريه عايزه الايجار وهتطردنا اخر الاسبوع. بيحاول يواسيها وبتقول له مفيش داعي، انا النهارده علمت العيال اللي في المدرسه دول الادب ومش هيقدروا يتكلموا مع داني تاني. بيقولها اللي انت عملتيه ده ما ينفعش، افرضي الايه اتقلبت وبدل ما عادوش يقربوا منها قرروا يزودوا التنمر. فبتحس بالذنب فعلا وانها زودتها وعملت دماغها بدماغ عيال صغيره، وتقول له طب اعمل ايه دلوقتي علشان اصالح داني؟ وكالعاده بيقرر يساعدها، بيقول ان هو هيخليها النهارده ترجع بدري من الشغل علشان تحضر لها مفاجاه وهو هياخد مكانها في الشيفت. ومش بس كده، ده كمان بيديلها فلوس من معاه علشان تشتري لداني الاكل اللي بتحبه وتجيب لها هدايا والعاب وتصالحها وتعوضها على اللي بيحصل في المدرسه. بتفرح جدا وبتقول له شكرا يا احلى اخ في الدنيا. بيقول لها ايه اخ؟ طب امشي من قدامي دلوقتي احسن لك. انت صح انا همشي دلوقتي علشان احضر لداني كل حاجه هي بتحبها. السلام. في نفس الوقت ده داني بتبقى ماشيه في الشوارع بتلف مش لاقيه حاجه تعملها وهي وحيده، ما عندهاش اصدقاء ولا اهل يسالوا فيها. بالصدفه بتشوف محل بيتزا واب وبنت قاعدين بياكلوا جوه وبيجذبوا انتباهها، وبتفضل واقفه بره المحل تبص عليهم. فبيتعصب الراجل وبينادى على صاحب المحل وبيقول له شوف لك صرفه في البنت اللي واقفه بره ديت، مش عارفين ناكل اللقمه انا وبنتي. صاحب المحل بيتعصب وبيطلع يتخانق مع داني. البنت البريئه الكيوت
بنوته وبيقول لها امشي يا بنت من هنا، انت ايه اللي جابك هنا اصلا؟ فين اهلك وازاي سابوكي كده؟ بتقول له انا ما عنديش اهل يا عمو، انا وحيده واهلي كلهم ماتوا. بس هو ما بيهتمش انها يتيمه وبيقول لها فعلا ما هو باين على شكلك، يلا بقى خدي بعضك وغوري من هنا. فبتتضايق وبتفضل ساكته وما بتعرفش تدافع عن نفسها. في الوقت ده بيعدي بطلنا الكاريزما الفاخر من الاخر جون، وبيشوف المنظر ده قدامه وازاي الخنزير بيتكلم مع البنت بالمنظر ده. الدم بيغلي في عروقه وبيتعصب، بيجيب اخره وبيروح يهزقه، بيقول له ولا لم نفسك بدل ما لم، ازاي تتكلم معاه كده؟ ده انت لو حيوان عمرك ما هتعمل التصرفات ديت. بيقول له انت مين يا جدع؟ انت ايش حشرك؟ بيقول له انا ابوها. انا بابا. عايز حاجه بقى يا معلم؟ انا نفسي تتكلم معاه تاني بالاسلوب اللي كنت بتكلمها بيه دلوقتي قدامي وانا اكسر عظم وشك. الراجل بيخاف وبيجيب ورق وبيقول له خلاص انا اسف، ما كنتش اعرف انها تبعك يا باشا. ايوه كده عدل نفسك بدل ما اظبطك. وبيروح يسال داني عاوزه تاكلي ايه وانا اجيبهولك. بيقول لها اختاري كل اللي انت عاوزاه، حتى لو المطعم كله ما يهمكيش الفلوس هشتريهولك. بتفرح قوي بالقرار ده وبتقرر تغيظ صاحب المحل. بتقول له انا عاوزه اختار اكبر بيتزا جوه واكلها انا وانت، اهم حاجه اكبر بيتزا وانا وانت. في نفس الوقت ده بتوصل بطلتنا على البيت وبتحضر لداني كل الاكل اللي بتحبه وبتقعد مستنياه علشان تعمله لها. مفكره انها تفرح بالمفاجاه زي ما اتفقت مع عليه، وبتبعت لها رساله وبتقول لها انها محضر لها كل حاجه. فجاه داني بتوصل وهي مبسوطه وفرحانه، فبتستغرب بطلتنا وبتسالها كانت فين وايه اللي اخرها كده. بتتهرب منها وبتقول لها انها كانت متضايقه شويه وقررت انها تلف في الشوارع لحد لما تبقى كويسه. فبتعتذر لها بطلتنا على اسلوبها النهارده في المدرسه وبتقول لها انها حضرت لها مفاجاه وكل الاكل اللي بتحبه علشان تفرحها. حضرت لك الفراخ اللي بتحبيها، عايزاكي تاكلي بقى وتشبعي علشان تبقي قويه وتقدري تضربي المتنمرين دول وتدافع عن نفسك. لا تسلمي لي شكرا ماليش نفس. بتقول لها معقوله انت لسه متضايقه علشان شويه المتنمرين دول هم اللي سدوا نفسك؟ طب والله لما اشوفهم لانفخ. لا يا ستي مش كده خالص، مش علشانهم، انا اصلا ما عدتش مهتميه بيهم ولا بكلامهم، انا عاوزاكي في موضوع تاني مهم خالص. بتقول لها خير؟ عملت مصيبه ايه؟ بتقول لها لا المره دي خير بجد، هسالك سؤال وتجاوبي بصراحه. ما نفسكيش كده يكون عندك اب وسيم طويل عريض؟ بتقول لها نفسي طبعا، هو ده سؤال يعني؟ انا نفسي يبقى عندي اب يحميني ويصرف عليا ويدلعني ويضرب المتنمرين واي حد يضايقني. فبتقول لها وانا كمان. بطلتنا بتتضايق وبتقول لها انا عملت ايه غلط؟ اكل وجبتلك، مصاريف واديتك، هدوم واشتريت، اللايك والاشتراك في قناه موفيز روم وعملنا طيب وتفعيل جرس التنبيهات، فاضل ايه تاني؟ بتقول لها والله عارفه انك ما قصرت في حقي، والله ما قصرت، لكن انا برضو محتاجه اب وانت كمان محتاجاه. فبتقول لها معاكي حق بس هنجيبه منين؟ بتفرح داني وبتقول لها مالكيش دعوه انت، انا هجيبه لك لحد عندك. بطلتنا بتستغرب من كلامها وبتفتكر ان كل ده بتهزر، فعلشان يعني تعدي الليله بتقول لها براحتك يا حبيبتي، هاتي ان شاء الله تجيبي 5 ابهات، احنا هنقول لا، ما بتاخدش على كلام العيال يعني. وما بتصدق داني وبتقول لها خلاص انا هجيب لك 1 بس مش 5، كل اللي عليكي تستنيني وتعملي اللايك الجميل بتاعك والاشتراك على قناه موفيز روم مش اكتر. شفت الحياه بسيطه ازاي؟ بتقول لها من عين الاثنين، وبما انك مش عاوزه تاكل اكل انا بقى. وفي اليوم الثاني بتروح بطلتنا على المقهى وفجاه بتلاقي قدامها راجل غريب لابس نظارات. بتقول لها حضرتك الاستاذه يونج؟ بتقول له اه والله العظيم انا ما عملت حاجه، انا غلبانه وبجري على ايتام. بتقول لها لا فهمت غلط، كل خير المره دي، انا جاي لك كل خير. بتقول له يبقى المفرصه الصغيره داني عملت ايه تاني؟ بتقول لها يا ستي اديني فرصه اتكلم وهقول لك كل اللي انت عاوزاه، وبعدين بقول لك ايه كل خير يعني، انا بس سمعت انك بتدوري على اب. بتقول له انت شارب ايه على الصبح يا استاذ؟ احنا في مكان شغل، اقف عوج واتكلم عادي، انا انسه محترمه وكبيره هدور على اب ليه يعني؟ الكلام اللي حضرتك بتقوله ده اشاعات، انا واخت اخوات. لا بجد انا كنت مفكر اختك امك يعني. بتقول له على العموم انا عندي اب واحد وتوفى الله يرحمه ويحسن اليه، انا زي الفل مش محتاجه اي ابهات، انا كل اللي محتاجاه 100 دولار ادفعهم ايجار الشقه اللي معاك والله يخليك. وقبل ما يلحق يقول لها اي حاجه بتلاقي شاب وسيم وكاريزما فاخر من الاخر. مش محتاج اقول لك يعني ان هو بطلنا طبعا، طول المسلسل عمال اقول لك فاخر من الاخر يعني، انت اكيد خدت بالك. اول لما بتشوفوا البنات بتنهار واللي بيغمى عليها واللي بتفقد الوعي واللي بتجري تقول له خد رقمي بليز اتجوزني مش قادره اعيش، ولا كانهم يعني شافوا احمد عز في زمانه او يوسف خالد في مكانه، ولكن ولا بيهتم بيهم ولا بيعبرهم. بيروح لبطلتنا وبكل هدوء بيطلع لها الكارت بتاعه وبيقول لها اتفضلي معاك الاستاذ جو. بتقول له اهلا حضرتك عامل ايه يعني؟ انت استاذ جو بس على نفسك. بيقول لها عيب اللي بتقوليه ده، اللي قدامك ده هيكون في يوم من الايام ابوكي. بتقول له اه ده انتوا شكلكم بقى مجانين، هو انتوا كلكم خمستوا في حاجه طيب يعني وشاربينها مع بعض؟ اقف انت كمان عوج واتكلم عادل، ابويا مين يا عم انت؟ بالله استهدي بالله، اهدي كده وتعالي نتكلم براحتنا. بتروح معاه علشان تشوف اخره الهبل اللي بيعملوه ده ايه، ولما بتعمل سيرش عنه بتتفاجئ ان هو غني فاحش، يعتبر واحد من المشاهير، عنده شركه كبيره وسيم كل البنات تتمناه، كفايه بس ال5 عربيات بتوعه والشاليه اللي في الساحل. بتتفاجئ وبتقول له انا كنت حاسه يا ابني انت اكيد مشيت في طريق غلط، الا الطريق ده، الطريق اللي كله مخدرات ده وحش خالص، ابعد عنه. بلا انا الكلام ده ممنوع، نو امبوسيبل، ما باخدش حاجه من الكلام ده، عيب حرام. بتقول له خلاص يبقى انت مجنون رسمي، هو ايه اللي يخلي شاب وسيم وغني وقمر زيك كده كل البنات تتمناه يجي يقول لي انا عايزه
حساب ابوكي، وانا حل من الاتنين، يا انت هطل يا بتشتغلني، وانا والله العظيم ما حلت اللضا يا هتستفاد مني باي حاجه. يعني ما تضيعش وقتك مع واحده زي انا اقل من كده بكتير وغلبانه. بالله كفايه رغي بقى يا ست، دوشتينا كلام كلام، اديني فرصه اتكلم وادافع عن نفسي. انت تعرفي واحده اسمها داني؟ بتقول له اه طبعا اعرفها، دي اختي الصغيره، انا اللي مربياها على ايدي زي القمر كده. بس انت مالك ومالها؟ وبعدين تعرفها منين اصلا؟ انت ليك في الاطفال ولا ايه؟ بيقول انا عاوزك تسكتي، هتخربي بيتك وبيت احنا الاتنين. تعالى يا عم السكرتير كيم اديلها العقد خلينا نخلص من غبائها. بتقول له عقد ايه بتاع ايه ان شاء الله اللي همضي عليه؟ بيقول لها اقري بس وخلصينا. وبنرجع فلاش باك ليوم المطعم لما راحوا ياكلوا مع بعض، وقتها قرروا يتعرفوا على بعض، واكتشف بطلنا ان داني لطيفه بنت كيوته جدا، اتصاحب عليها وهي كمان عرفت ان هو غني ووسيم وامور، فارتحت له وقررت تحكي له قصه حياتها وانها يتيمه ووحيده ومنبوذه، ما عندهاش غير اخت واحده ما بتسالش فيها اصلا، وكل يوم بتنمروا عليها في المدرسه وبتصعب عليه، فبيحاول يفرحها وبتستغرب هنا البنت وبتقول له ايه اللي يخليك تعاملني بطريقه حلوه ولطيفه كده؟ يعني اوعى اكون صعبت عليك لاني متشرده ولا عاوز مني حاجه. بالله معلش يعني شبر ونص، عاوز منك ايه؟ بتقول له ما انت ممكن مثلا تطلع بالتاجر في البنات. لا بس كفايه تخرب بيتك، انت تعرفي منين الحاجات دي يا بنت؟ انت المفروض دلوقتي بتتفرجي على سبيستون نيكولوديان ام بي سي 3، وانت عزيز المشاهد كنت بتتفرج على ايه برضه وانت صغير؟ هو انا برضه يا ست على العموم بالشكل ده واحد مجرم يعني او واحد يأذي حد؟ بتقول له ما هو دي المشكله، ما يبانش عليكم انتوا كده يا مجرمين، بتاخدوا احتياطاتكم. بس الصراحه كلامك منطقي برضه، يعني حتى لو انت بتفكر تعمل حاجه فانت امور وانا مسامحاك عادي، يلا ناكل بقى علشان انا جعانه. بس للاسف ما بتعرفش تقطع لنفسها الاكل. هو بيبدا يساعدها فبتعترف له انها اصلا مش جعانه، بيستغرب وبيقول لها طب ليه كنت بتبص للاكل بره؟ بتقول له انا ما كنتش ببص على الاكل، كنت ببص على الاب وبنته وغيرانه قوي منهم لان عمرها ما كان عندها اب ولا عيله. غير اختي اللي قلت لك عليها مشغوله دايما علشان تقدر تصرف علينا، بيحس بطلنا بالشفقه وبيتضايق علشانها. بتجيله فكره وبيعرض عليها انها تكون بنته، بتصدم وبتستغرب، بتقول له ازاي وليه؟ بيقول لها علشان انا محتاج يبقى عندي بنت وهي كده كده محتاجه اب، يعني احنا الاثنين نكمل بعض. بتفرح ومش مصدقه نفسها اخيرا هيكون عندها اب زي الناس، وبتقول له خلاص يلا بينا نعمل صفقه، واللي هيرجع في كلامه هو عايز. نرجع للواقع تاني عزيزي المشاهد بقى. بطلتنا بتعرف الحكايه وبتقرا العقد وبتقول له ما هو اختي برضه مجنونه ولازم تعرف واحد مجنون زيها، مفيش حد عاقل يعمل كده. بعدين العيب عليك ازاي تسمح لنفسك ان انت اصلا تصدق بنت عندها 7 سنين لسه، وبتوعد البنت انك هتكون اب ليها. لو انت من الدرجات دي يعني حاسس بالشفقه قوي مفيش داعي انك تديها امل على الفاضي وتجرحها. لا انا الصراحه مش ناوي اضحك عليكم ولا حاجه، وانا فعلا عايزه ابقى اب ليهم، لكنها بتتعصب عليه وبتقول له انها مش مهتميه، ولما بترجع للبيت هتتكلم مع اختها وتقنعها تبطل الهبل ده، وانت بقى بحذرك اهوت اوعى تقرب منها تاني. لا على العموم كلامك كل ده على الفاضي، وانا ماليش الصراحه غرض منكم، كده كده اصلا داني وقعت العقد معايا واللي هي كاتباه بايديها كمان. بتقول له كلامك ده كله ما يفرقش معايا، انا هتكلم مع اختي واعلمها الادب. بلا بلاش تكبري الموضوع، واضح كده ان اختك محتاجه اب فعلا جنبها، انت ما شفتيش نظراتها للاب وبنته ازاي تكسري قلبها كده؟ بتقول له انا هكسر دماغك دلوقتي لو ما مشيتش حالا من هنا، انت في حاجه في دماغك مش مستوعب اللي بتقوله؟ يعني انت مقتنع ان الفرق ما بيني وبينك ما يكملش 4 سنين؟ وعايزني اقول لك يا بابا ده انا اللي فيها مكفيني، انت عايز الناس تقول عليها ايه؟ مجنونه زيك؟ بيقول لها طب وانا مالي ومال الناس؟ ما احنا الاثنين مستفيدين، اختك محتاجه اب وانا محتاج يكون عندي بنت، ما فيش حد هنا خسران، ما تجربي. بتقول له طب تمام انا همشي معاك اختي وانا فاهماه، انت عايز يكون عندك بنت ليه؟ بيقرر يعترف لها بالحقيقه وبيقول لها ان جدته سابت شركه كبيره وكانت كاتبه في الوصيه ان هو اللي ياخدها، بس عمه العقرب اللي اسمه كان طلع له زي الخازوق، قال له يا ابني انت مالكش حاجه ومش هتاخد اي حاجه غير لما تتجوز وتخلف، لان دي كانت وصيه امي وانا ابنها وبقول لك اهوت. ولما اتكلم مع المحامي بتاعه اكتشفوا ان احسن حل ان هو يعمل تمثيليه ان هو كان متجوز قبل كده ومخبي بنته على الناس، وفي الاجتماع الجاي يقدمها ويكسب الوصيه وياخد الشركه ويحميها من كنغ الخنزير. وبيفتكر ان بطلتنا هتتعاطف معاه لكنها بتقوله بكل برود اما قصه عبره بصحيح. انا بقى مالي ومال اختي بالحوارات دي كلها، حل مشاكلك بره عننا يا ابني، احنا اللي فينا مكفينا والله العظيم ما ناقصين مشاكل وحوارات. يحاول يستعطفها تاني وبيقول ان جدته كانت بتحب الشركه ديت قوي قوي وان كان طمعان فيها وعاوز يدمرها وهو عاوز يحافظ عليها علشان خاطر جدته، وهنا قدر يوصل على المشاعر عزيزي المشاهد. بتقول له خلاص سيبنا افكر وارد عليك بكره. لا براحتك، عموما انا محضر لك مفاجاه ومجهز لكم بيت تقعدوا فيه براحتكم، انا سمعت ان انتوا هتطردوا من البيت اخر الاسبوع، اظن كده عداني العيب. مش بس كده كمان، بلان التمثيليه ديت كلها هتكون لمده شهر واحد بس وبعد كده كل واحد يروح لحاله. ولما بتفكر بطلتنا في الكلام بتحس الصراحه ان دي فرصه ما تتعوضش وعرض حلو قوي وهي تبقى حماره يعني لو فوتته، بس برضه بتقرر انها تروح تتناقش مع ليو، وده بما انه صديقها الوحيد علشان يوصلوا لحل. وبتقول له تعمل ايه دلوقتي؟ تسمع كلام بطلنا وخلاص وتخليه يكون ابوها لمده شهر وكده كده هتبقى مسرحيه، وانا اخد الغرض بتاعي واوفر لاختي مكان نضيف لحد لما ندور على شقه. بلا نصيحتي ليكي انك تبعدي عنه لان الكلام اللي بتقوليه ده مش منطقي. ازاي واحد يجي من الفراغ ويقول لك انا بابا؟ انا من ساعه
ما شفت الراجل ده وانا مش مستريح له، ابعد عنه انت واختك احسن. بس لما بتشوف داني وازاي انها متحمسه ان يكون عندها اب، بتدوس على عقلها وبتختار قلبها وبتروح تودي داني عند بطنة. ولما بيوصلوا للبيت بتتفاجئ قد ايه واسع وجميل، وبتفرح داني بيه وبتقول اخيرا بقى عندي بيت كبير اقدر العب واجري براحتي. وبطلتنا بتبقى مبهوره بكل حاجه جواه، تصميمه قد ايه هو واسع وشيك، وبيت عمرها ما كانت تحلم بيه حتى انها تقرب منه. فبيروح بطنة يستقبلها وبيقول لها اعملي حسابك هنقعد مع بعض ونحط قواعد علشان هنعيش سوا. بتقول له لا معلش، هو ايه اللي هنعيش سوا؟ انا كنت فاكره كل ده ان داني بس هي اللي هتعيش معاك، هو انا هعيش معاك ليه؟ بيستعطفها وبيقول لها ان هو مش هيقدر يربي داني لوحده ولازم تقعد معاه علشان تاخد بالها منها. فبتوافق، لكن بتطلب منه يأجل موضوع القواعد ده شويه لحد لما تاخد على البيت وتاخد عليه هو كمان. وبيمر 3 ايام وبتاخد داني على البيت، وبطلنا كمان ما بيأثرش معاها وبيديلها مصروفها وبيجيب لها العاب كتير وهدايا وبتكون فرحانه جدا. ولما بيعرف ان في رحله للتخييم تبع المدرسه بيحجز لها فيها وبيبعتها كمان. وقتها بيستغل الفرصه وبيقول لبطلتنا ان خلاص داني مشت، دلوقتي البيت فضى ليا انا وانت، لازم نقعد ونحط القواعد مع بعض. بتقول له ماشي يلا بينا. لا اولا ممنوع تقربي من هدومي خالص، خصوصا ملابسي اللي انت ما ينفعش تشوفيها، كل واحد يخليه في ملابسه اللي ما ينفعش حد يشوفها، فاهمه ولا مش فاهمه؟ بتقول له خلاص ماشي، انا غلطانه اصلا ان انا كنت بغسلهم لك، انا غلطان. ثانيا انا اللي احط القاعده بتاعتي زي ما انت حطيت قاعده، ممنوع تقرب من اي حاجه قدامك ليا. يعني الكراتين اللي انت اخدتها رميتها في الزباله امبارح ده كانت ممكن ابيعها في السوق واخد عليها $500، فاهم ولا مش فاهم؟ بلا خلاص فاهم، انا غلطان ان انا اللي حاولت اعمل منك بني ادمه نظيفه، هتفضلي زي ما انت جربوعه. بتقول له مالكش دعوه جربوعه حربايه، انا يا عم حياتي وحره فيها، بلا دوري علشان اقول ثالثا. بتقول له بهرني، بلا صوتك ده ما يعلاش في بيتي، انا بس الوحيد اللي اقدر اعلي صوتي، فاهمه ولا مش فاهم؟ بتقول له سهله وفاهمه، حاجه تانية؟ بلا لا خلاص كده كل حاجه تمام. بتروح هي تطمن على داني وبتبعت لها رساله بتسالها عامله ايه في المخيم. بتقول لها ان كل حاجه كويسه، او باباها اصلا اتصل عليها من شويه وبعت لها هدايا وفلوس كتير ده وايه، وبعت لاصحابي كمان وكلهم بداوا يحبوني، واصحابي بداوا كمان يتعاملوا معايا كويس وما عادش حد بيتنمر عليا، ده انا بقيت مشهوره واشهر بنت فيهم بسبب ابوها كمان. بطلتنا بتفرح وبتروح تشكر بطلنا لانه بيهتم باختها وبيعملها على انها بنته فعلا، وبسببه بدات تعيش طفولتها، ما عادتش حاسه انها يتيمه وملهاش حد. بس فجاه بتلاقي حشره قدامها بتترعب وبتقول له موتها بسرعه، بس هو بيترعب اكتر منها وبيقول لها لا انا مالي، موتها انت، انا ماليش دعوه في الحوارات دي، ما تهزرش معايا، شحت زيك بيخاف من الحشرات ديت هتاكلك يعني. بيقول لها طالما انت عامله لي فيها سبع البرومبا كده ما تعملي انت اللي عايزه تقوليه، وافردي صدرك وموتيها وخلصنا احنا الاثنين منها. بتقول له لا معلش سوري انوثتي لا تسمح لي. بيقول لها طب خلاص اوعي كده بقى، وبيهبد الحشره بكشكول يجيب اجلها. فبتفرح ان قتلها وبتروح تحكي ليو وبتقع بلسانها وبتقول له ان بطلنا قتل الحشره اللي كانت بتخوفها. بيقول لها بجد انا عندي سؤال، هو اصلا كان بيعمل ايه عندكم في البيت؟ مش انا قلت لك اقطعي علاقتك بيه؟ بتقول له هو انا ما قلتلكش؟ يا نهار ابيض عليا، ده انا عايشه معاه بقالي اسبوعين يا جدع. وقبل ما يلحق يبهدلها ويتكلم معاها في اي حاجه بتلاقي راجل غريب جاي ناحيتها. بيقول لها انت مين يا شاطره وبتعملي ايه هنا؟ بتتوتر وبتقفل السكه مع ليو وبتقول له انت اللي مين حضرتك؟ بيقول لها مالكيش دعوه انا مين، انت بتعملي ايه هنا اصلا؟ وقبل ما تعك الدنيا بيوصل بطلنا بسرعه في اخر لحظه. عمك انا الخنزير حبيب قلبي، ايه اللي جابك هنا وعاوز ايه؟ بيقول له برن عليك بقالي اسبوع ما بتردش ليه؟ قلقتني، قلت الراجل مشغول اروح اطمن عليه، شوف ايه اللي شاغل بالك. وجيت بقى لقيت الحلوه ديت هنا، هي مين بقى وتقرب لك ايه؟ بيقولوا تقرب لي الخدامه بتاعتي طبعا يا عمي، انت عارفني ما بعرفش اعيش في البيت ده لوحدي وارتبه كده، لازم يبقى معايا خدامه. انت عاوز ايه؟ قلت لي بقى. فبتبدا بطلتنا من كلامه وبتحس انها قليله قوي وملهاش قيمه عنده لدرجه ان هو بينادلها بالخدامه ومستعر منها. بتقول لنفسها وانا برضو كنت فاكره يعني اكون مراته ولا اخته ولا ابويا بجد، ما انا في الاول وفي الاخر فعلا خدامه وجايه هنا بس علشان اخدمه هو وداني. ولكن بالرغم من احساسها ده بتحاول انها ما توضحش حاجه وبتسيبه وبتمشي. بس بطلنا ما بيهتمش قوي وبيرجع يسال كان تاني كان عايز ايه. بيقول له ان هو كان عاوزه في موضوع مهم وضروري، لكن شكل الموضوع كده مش هينفع هنا ولازم على انفراد في الشركه. وبيودعه وبيمشي وبيطلب من المساعد بتاعه ان هو يحط عينه على بطلنا لانه حاسس ان في حاجه ورا البنت ديت وشكلها مش خدامه. في نفس الوقت ده بعد ما بيتاكد بطلنا ان عمه مشى خلاص بيروح بسرعه ورا بطلتنا وبيقول ان هو ما كانش عارف يقول ايه وانا اضطريت اقول عليك خدامه، غير كده كان هيطلع علينا اشاعات وسمعتنا هتتدمر وهيعرف على طول ان دي تمثيليه وان داني مش بنتي. بتقول انها مش مهتميه وان اصلا اللي قاله صح وهي موجوده هنا بس علشان تهتم بيه. بتسيبه وبتروح تقابل ليو اللي بيلاحظ انها متضايقه. بيقول لها احكي لي ايه اللي مضايقك، ايه اللي حصل معاكي؟ بتتهرب منه وبتقول له مفيش حاجه، هي شويه هرمونات بس وهتروح لحالها. انت بقى مالك يا عم اللي متعصب عليها كده ليه وحمق؟ بيقول لها علشان مثلا كسرتي كلامي ورحت عشتي مع واحد انا حذرتك منه. قلت له طب ولو عملت كده انت ايه اللي مضايقك يعني؟ انت ليه محسسني ان انا من بيت عيلتك؟ بتهرب منها وبيقول لها هو كده بقى وخلاص يعني انت مش ملاحظه ان انا بحبك؟ عرضت عليك ان انا هدفع الديون اللي عليكي وكمان هوفر لك مكان تعيشي فيه انت واختك عندنا في البيت معايا انا ووالدتي، وانت اللي رفضت تعمل ايه تاني؟ بتعتذر له وبتقول له انها مضطريه تعمل كده
علشان داني بتحب جو وهي مش عاوزه تكسر فرحتها بعد ما لقت اب اخيرا دلوقتي بتعيش طفولتها، لكنه بيغير اكتر وبيقول لها خلاص اعملي اللي انت عاوزاه. بتعصب عليها وبيسيبها، فبتتعصب هي كمان وبتزعل، بتقول له غور من وشي، اصلا مش عاوزاك تكون صاحبي انت كمان، اتخلى عني زي ما كلهم اتخلوا عني. وبتقعد مع نفسها وبتكتشف انها كانت غلطانه، فبتاخد بعضها وبتروح وراه على المقهى وبتعتذر له لانها علت صوتها عليه، وتقول له انها ما كانتش تقصد اي حاجه، انا عارفه انك بتحبني وعاوز تساعدني لكن مفيش في ايديا حاجه اعملها، داني مبسوطه مع جو مش مهم سعادتي، المهم عندي سعادتها وانها تعيش مرتاحه. فبيسامحها وفجاه كده بيلاقوا 2 حرابيق داخلين المحل، بيقولوا لها انت بقى اخت داني؟ بتقول لهم حصل حاجه؟ بيقولوا لها الحقيقه اختك ضربت عيالنا علقه موت واتنمرت عليهم كمان. فبتتصدم وبتقول لهم مستحيل اختي تعمل كده، اكيد عيالكم هم اللي عملوا كده، دول شويه متنمرين اصلا. بيقولوا لها مفيش الكلام ده، اختك اللي تربيه شوارع ما لقتش عيله تربيها هي اللي اتنمرت عليهم. ومسكوا بطلتنا هوبا كلمه يمين كلمه شمال تلطيش واهانه عزيز المشاهد، وما بيقدرش ليه يستحمل اكتر من كده. بيقول لهم مالكه صفرة منك ليه؟ عاوزين ايه يعني من البنت؟ ولسه هيتخانق معاهم بيلاقوا بطلنا داخل دخول حراق كده من الباب، وبيقول لهم انتوا مين ومين اللي سمح لكم تعلوا صوتكم عليها؟ انتوا ما تعرفوش ان وراه راجل يحميها ولا ايه؟ بتتكلم واحده من الحرابيق وبتقول له انت مين وليه بتدافع عنها قوي كده؟ هو انت المحامي بتاعها ولا انت مين يعني يا جدع؟ بيقول لها انا اللي هوديكي في 60 داهيه، انا ابو داني وعرفت ان عيالكم هم اللي اتنمروا عليها، كل حاجه متصوره صوت وصوره، وهقدم فيكم شكوى واجرجركم في المحاكم انتم وعيالكم اللي ما عرفتيش تربيها منك ليها وطلعوا متنمرين. طلع الكارت بتاعه بيرميه في وشهم على طول، فبيجيبوا ورا وبيعتذروا له لما بيعرفوا ان هو غني وايده طايله وممكن يوديهم فعلا في مصيبه، لكن هو ما بيهتمش وبيهزقهم اكتر وبيقول لهم شايفين البنت اللي انتوا بتعلوا عليها صوتكم ديت تروح تعتذروا لها اديله وقتي وحالا، وشرط اساسي انها تسامحكم. شرط اساسي ايه؟ تسامحنا يا باشا. وبيفضلوا يتذللوا لبطلتنا لحد لما بترضى عنهم وبتقول لهم خلاص روحوا ربوا عيالكم بقى دول، ولو فضلوا كده انا هربيهم كويس بنفسي. فبيقولوا لها لا والله ابدا، احنا اللي هنربيهم بايدينا ومش هنخليهم يقربوا من داني تاني. معلش يا استاذ جو، اللي ما يعرفك يجهلك برضه يا شيخ، ده احنا اهل وقرايب وعشره، ما تخليش شويه المشاكل دول يفرقوا ما بين بلا خلاص او غوري بقى من وشي. وبعد ما بيمشوا بيودع بطلتنا وبيقول ان هو يستناه في البيت. من بعد اللي حصل بطلتنا بتبدا تعجب بيه اكتر من الاول، وبتحس ان بقى عندها اخيرا ظهر وسند ومحدش هيقدر يتكلم معاها بسهوله لان عندها شخص يقدر يدافع عنها ويطلع عين التخين، ومش هيسمح لحد تاني في الدنيا دي كلها يدوس لها على طرف. علشان كده اول لما بترجع للبيت بتروح تشكره على اللي عمله معاه في المقهى، بلا ده الطبيعي واللي المفروض كان يعمله، وبيقول لها انه وعد قبل كده ان هو يحميها هي وداني مهما حصل، وبيستغل الفرصه وبيطلب منها انها تخرج معاه في موعد وبياخدها على المخزن القديم، بيوري لها الحاجات اللي اشتراها علشان يبقى يعملوا تخييم كلهم مع بعض لما داني ترجع ويفرحها برضه. طلعتنا بتتبسط وبتشكره انه دايما بيفكر في داني وازاي يفرحها ولطيف معاها جدا وبيعاملها احسن من الاب كمان، بنتك الحقيقيه مثلا يعني. بيقول لها ان هو بيعتبر داني فعلا بنته ودي اقل حاجه يقدر يقدمها لبنت كيوته زيها. بيستغل الفرصه وبيطلب من بطلتنا يتكلموا مع بعض شويه علشان يتعرف عليها ويعتذر عن اللي حصل اخر مره لما كان عمه هنا. لكن نفسي اقول اي حاجه تانية غير انك خدامه وانك شخص مميز جدا ومراتي كمان، لكني كنت مضطر اعمل كده علشان الشركه. فبتفهم بطلتنا ان هو بدا يعجب بيها، فبتستغل الفرصه وتساله بصراحه لو عنده مشكله لو حد شافهم مع بعض. بيقول لها ان هو ما عادش بيهتم اصلا وبيتمنى يقول للكل دلوقتي ان هم عايشين مع بعض واسره واحده، ومش هيقول لحد تاني انها خدامه، بالعكس شخص مهم قوي في حياته. بتفرح بالكلام وبتقول له انها عاوزه تتعرف عليه اكتر، وبتساله عن لونه المفضل. بيقول لها ان هو بيحب اللون الوردي، وبيسالها هي كمان على لونها المفضل. بتقول له انها بتحب الازرق. البنت دي شبه عزيزي المشاهد، انت بتحب اللون الايه؟ ما تنساش تقولي في التعليقات. صاحبنا لسه بيسالها بتحب ايه كمان، بتقول له انها بتحب داني ومستعده تعمل اي حاجه علشان خاطر تفرحها. فبيتوتر كده وبيقرر يعترف لها اخيرا ان هو معجب بيها. فبتعمل نفسها عبيطه وبتقول له قصدك يعني معجب بيها شبه اختك صح؟ بيقول لها طبعا، وبيغير الموضوع وبيقول لها ان هو معجب بشخصيتها لانها ربت اختها من وهي صغيره وما سمحتش لحد ان هو يتدخل في حياتها. عملت كل اللي تقدر عليه علشان تصرف عليها وتعيشها في مستوى كويس، ودخلتها مدرسه وما حرمتهاش من اي حاجه. علشان كده هو معجب جدا بشجاعتها، بنت قويه وقدرت تصمد كل ده لوحدها. بيعترف لها ان هو كمان يتيم، والدته توفت وهو صغير، ما يعرفش حاجه عن والده، جدته هي اللي ربته، علشان كده عايز يحافظ على الشركه لانها اخر ذكرى ليها. بطلتنا بتتاثر بكلامه، بتحس ان هو صادق وكان بيحب جدته من قلبه، علشان كده بتعجب بيه اكتر ويبداوا يضحكوا يهزروا بيتكلموا طول الليل. وفجاه بيظهر شخص غريب وهو بيصورهم مع بعض. في اليوم التاني بتيجي داني من رحلتها اخيرا، فبتجري بطلتنا علشان تستقبلها، تشوفها فرحانه وبتسالها عن السبب. بتقولها داني ان بطلنا عدى عليها وخدها اصلا من عند المدرسه وجاب لها هدايا كتير والعاب هي واصحابها. زمايلي كلهم فرحوا كمان، فبتشكره بطلتنا وبتفرح داني وبتحضنها هما الاثنين. وبيظهر نفس الشخص وبيصورهم تاني هما الثلاثه مع بعض. وبيسمع كمان داني وهي بتقول لبطلنا يا بابا، فبيتصل بسرعه على كنغ وبيقول له الحق ده طلع اب. وبيطلع ان الخنزير اللي بيصورهم هو سكرتير كنغ. في نفس الوقت ده بيكون بطلنا قاعد يشرب قهوه في امان الله. فجاه بيلاقي بطلتنا نازله
نازله من فوق وهي لابسه فستان وردي شكله زي القمر. بيقول ايه ده، شكلها ناويه تغريني ولا ايه؟ اللون اللي انا بحبه، يا نهار ابيض، لابساها كده علشاني لان قلت لها امبارح ان انا بحبه اكيد اكيد. بس بتطلع من احلام العصر بتاعته وبتقول له انها رايحه تحضر فرح صاحبتها. بلا ما تتاخريش لان محضر لك مفاجاه بعد ما ترجعي. بعدها بيروح يقابل المساعد كيم اللي بيساله ناوي يعمل ايه في الاجتماع الجاي، ولو فعلا هيعرض داني عليهم ويكملوا في المسرحيه. فبتوتر بطلنا لانه واقع في حب داني واختها ومش عاوز يعرضهم للخطر لانه عارف ان الكلام مش هيسيبهم في حالهم. وبيقول له ان هو مش عارف دلوقتي يعمل ايه بعد ما اتعلق بيهم. فبيعترف له كيم ان حياته اتغيرت جدا بعد ما اتعرف على البنتين دول وقلبوا حياته من شخص بارد لشخص حنون، من ابيض واسود لكلها الوان وردي، وبقى بيضحك اكتر من الاول. فما ينفعش يعرضهم للاذى ولا يفرط فيهم. كيم بيعرف ان دي حقيقه فعلا وان هو اتغير خالص. فبيتاثر بطلنا بكلامه لان كل كلمه قالها صح، وبطلتنا فعلا اثرت فيه جدا وغيرت حياته للاحسن هي واختها، وبقى عندها سبب ان هو يعيش. علشان كده بيقرر النهارده يعترف لها بحبه ويطلب منها ان هم يرتبطوا رسميا قدام الكل، وما عادش يهتم باي حد تاني حرفيا، ولا الشركه ولا الكنغ ولا بطيخ. في نفس الوقت بعد ما بتخلص بطلتنا الفرح بيعرض عليها ليو ان هو يوصلها، وفي الطريق بتقول انها جعانه فبيعزمها على العشاء على حسابه. بس فجاه بيرن الموبايل، ولما بترد بتعرف ان اتسرب لها صوره مع بطلنا والناس مطلعه عليها اشاعات انها خدعته وضحكت عليه علشان يرتبطوا بيها. لا وكمان بطلنا ما ترحمش والشركه اتقلبت عليه وكلها فوضى دلوقتي وحرفيا الدنيا بايظه على الاخر. فبتتصدم ومش عارفه هتعمل ايه. بيحاول ان هو يهديها وبيقول ان جنبها ومش هيسمح لحد يتكلم معاها كلمه واحده ولا حتى يأذوها. وبيروح ياخد حاجتها وبيقول لها من النهارده هتعيشي معايا، فكك بقى من الشغل بتاع بطلنا ده، انت وداني هتعيشوا معايا ومش هسمح لحد يأذيكوا. هو ده ليه الشهم ولا بلاش. وبتتصل على والدته وبيطلب منها تروح تجيب داني من المدرسه، وبيقعد بطلتنا ان هو يسدد كل الديون اللي عليها وهتعيش معاه هي واختها. بس قبل ما تتحرك بيوصل بطلنا في اخر لحظه وبيوقفها وبيقول لها ان هو رن عليها كتير ليه ما ردتش ولا مره، وبيعرف ان هو عاوز يتكلم معاه في موضوع مهم جدا. بس ليه بيتدخل وبيقول له كلامك معايا انا، عاوز منها ايه؟ سيبها في حالها بقى، كفايه اللي انت عملته. بطلنا بيتعصب وبيقول له معلش يعني من حضرتك علشان تتكلم معاها بالاسلوب ده، انت كنت الواصي عليها ولا من بيت عيلتها؟ سيبها تتكلم، لها لسان يعني ولا هي عينتك محامي نيابه عنها؟ ليه بيتعصب وبياخد الصدمه من اسلوبه وبيقول له انا مش جاي هنا علشان اتهزق، وبيطلع كل اللي جواه مره واحده. بيقول له حضرتك بتسال انا مين؟ انا الشخص اللي حبها لمده 7 سنين، انا لما كانت بتقول لي كلمه حلوه بس بنام عليها وبحلم يومين، انا اللي قلت لها لو في 2 منك دول يبقوا 2 امارات، ولو في 3 منك يبقوا الاهرامات. عرفت انا مين؟ انا اللي هحميها، بالعكس مش انت اللي بتستغلها مش اكتر. بطلنا وقتها بيحس ان ليو خلاص هيسرقها منه. بيعترف لها فورا ان هو معجب بيها وبيحبها هي وداني ومش هيقدر يستغنى عنهم. مستعد اطلع اقول للناس كلها ان هو بيحبها ومش بيستغلها او اي حاجه، ولو اتمنت دلوقتي القمر هيجيبوها لها، بس ما تتخليش عني، انا مش هقدر اعيش من غيرك وهسيبك دلوقتي تفكري وترد عليا. لكن مهما يكون هيفضل برضه مستنيها ويحبها للابد. وهنا بطلتنا ما بتهتمش وبتروح مع ليو وبتساله ايه اللي خلاها تعصب قوي كده. بيقول ان هو كان بيحبها من 8 سنين وكان كاتم في قلبه ومستني انها تلاحظ، لكن انت غبي اعمل ايه لو في الاخر ضيعت كل ده ورحت عشت مع راجل تاني؟ وبرغم من كده ما قدرتش ان انا اكرهك، بالعكس بقيت بحبك اكتر من الاول ومستني اللحظه اللي هتبادلي فيها نفس الحب ده. ارتبط بيا وسدد كل الديون اللي عليك وههتم بداني وهبقى اب واخ وصديق وكل اللي بتتمناه وهحافظ عليك واحطك في عينيا. وهنا للاسف بتقول انت شخص مميز وبالنسبه لي زي اخويا اللي اتمناه من الدنيا، ومش هقدر ان انا احبك اكتر من كده لاني معجبه ببطلنا. وفعلا بالرغم ان انا عارفاه من شهرين لكن غير فيه حاجات كتير وعرفها يعني ايه كلمه حب، وخلاها لاول مره في حياتها تحب الشخص وتتعلق بيه، اول مره احس بالامان مع حد. علشان كده عاوز ارجع اكمل معاه بقيه حياتي. وبيشجعها ليه وبيحترم قرارها وبيقول ان هو يفضل دايما يحبها وهتفضلي شخص عزيز على قلبي وفكك منها، انا مش زعلان ولا حاجه يعني. في نفس الوقت ده بطلنا بيبقى قاعد مستنيه وفعلا امله ما بيخيبش، وبتيجي وبتعترف له انها بتحبه وهو كمان بيعترف لها ان هو بيحبها من اول مره شافها فيها. بيعرض على ان هم يرتبطوا ويعرفوا الناس كلهم، لكنها بترفض وبتقول ان هو لازم يرجع للشركه الاول ويرجع حقه وبعدين يرتبطوا. وبيمر شهر على اليوم ده وبينفصلوا هما الاثنين عن بعض وبطلتنا ما بتعرفش حاجه عنه. في نفس الوقت ده بيبقى بطلنا في الشركه بيعمل عزمه عزيزي المشاهد وبيرجع حق جدته وبيكشف كنغ قدام الناس وان هو خنزير وبيتلاعب في الاسهم وبيحتال عليهم. كل هدفه ان هو يدمر الشركه ويبيعها برخص التراب، وبيتفضح قدام الكل وبيطردوه. وبعد عزمته اللي عملها ده بيعدي على داني يجيبها من المدرسه، وقتها بيشوف بنتين بيتنمروا عليها، بيروح بسرعه وبيقف معاها وبيقول لهم ايه يا حلوين انا ابوها. مالكم بيها بقى؟ ده انا اصلا عامل حسابي لو حد فيكم اتعامل معاها بطريقه كويسه هجيب لهم لعب كتير وحلويات. فبيعتذروا لداني وبيقولوا لها من النهارده احنا هنعاملك على انك صاحبتنا اختنا وحبيبتنا، وابوك العسول ده زي ابونا بالظبط واكتر كمان، ده هيجيب العاب وحلويات. فبياخدها وبيروحوا بقى لبطلتنا الاول لما بتشوفه بتجري عليه بتساله كان فين كل ده، بيديلها الكارت وبيلاقي كنت بعمله طبعا علشان انا بقيت مدير ورئيس الشركه، الراجل اللي ما فيش منه اتنين. ولما بتفتحه بتلاقي اصلا ان هو عرض جواز وبيعرفها انها لو وافقت هيعمل لها فرح كبير جدا الكل هيحكي ويتحكى بيه.
مش بس كده، ده كمان هيفضل جنبها دايما ومش هيتخلى عنها ولا هي ولا داني. بتقوله مش محتاجه يعني تعمل كل ده، انا اصلا موافقه من غير ما تتكلم، يلا بينا على المأذون. وبكده بينتهي المسلسل عزيزي المشاهد، اتمنى تكون استمتعت بيها، فما تنساش بقى تفعل جرس التنبيهات علشان عايز اشوفك اول واحد في التعليقات. قريب خالص هيبقى فيها هدايا لاول ناس بتعلق، انتظروا المفاجاه. سلام.